السلام عليكم، مرحبا بكم حبوباتي عسولاتي في قناتي سليمة كابيل. مرحبا بكم كامل. قبل ما نبدا في الفيديو صلوا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. صحة رمضانكم، صحة سحوركم، صحة فطوركم. نتمنى تكونوا بخير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. البنات انا retard ديما هذا هو قضياني تاع رمضان، مش ما جبتوش غير في اليوم الاول تاع رمضان. كما قلت لكم كنت مريضه وما قدرتش ندير والو، والحمد لله على كل حال. دوكا نط على شغالاتي. اول يوم رمضان خرجت وقفت كاع القضيان يا البنات، عييت ما نحكي لكمش، كان نهار صعيب بالبزاف. على بها ما وريت لكمش واش طيبت كاع، وريت لكم برك واش شريت. عييت يا البنات، وعلى بالكم مع التصوير والمونتاج صعيب شوية. Alors ان شاء الله بدءا من الان راح نبدا نوري لكم واش نطيب كاع. المهم بديت في المشتريات تاع هادو تاع الماعن. شريت déjà و partagيت معاكم، ودوكا زدت هادو تاع ال flan. La boîte فيها 4 pièces، جيب هاد على هاد الشكل، voilà شكلها مليح. شفتهم عند ام وليد عجبوني. شريت la boîte ب 23000، 23000 للوحدة. Alors حنا خمسة افراد في الدار، donc شريت زوج فيها 8 pièces. زدت هادو les bols تاع الشربه، voilà 22000 الوحدة. انا شريت 5. استغفر الله، 20000، 20000 الوحدة. هذيك الكبيرة لي 22000. هادو 22000 الوحدة. شريت تاني 5. عندي les assiettes اخرى صغار على هادو. Alors زدت هادو، قلت نديرو كي شغل service، يتباع بال service هكا كاع. كاين وقيلا 4 انواع تاع الطباسه، mais وكاين saladier هكا كبير. انا ما حبيتش، انا عندي voilà. شريت هادي تاع الشربه، بصراحة جات تهبل والله. سمحوا لي البنات ما صورت لكمش فطوري تاع اول يوم رمضان. يحسن العون البنات والله العظيم، مع الاختبارات اول يوم رمضان، وانا كما قلت لكم مريضه، ومن بعد درت كاع القضيان في نهار اول يوم رمضان. Alors تعبت بزاف. هذه البنات راجلي اللي حاب ياكل بها في رمضان هذا، شرا وحده ب 10000. شريت هذا تاع غطاء تاع الطاولة، راح نبدل هذاك القديم بهذا، je sais pas اذا دوكا ولا حتى العيد. مهم عجبني وشريته ب50000. Voilà من بعديك رحنا la supérette وقضينا كاع هادو الحوايج تاني البنات. دورنا والله العظيم رجليا تكسروا. Alors راح نوري لكم هكا على السريع. كاين حوايج ما شريتهمش، بقاو لي من المصروف اللي فات. Alors شريت هريسه، la sauce tomate، هادو القهوة 3 تاع انا القهوة تاعي المفضلة هي فاميكو. راجلي قال لي خلينا نجربوها هادي، انا فاميكو ما نستغناش عليها. Voilà جبت ال flan اذواق 3، caramel، choco و fraise. يعني شرينا واش كتب ربي، من بعد اذا نقص ان شاء الله راح نزيدو. شريت الرز والفريك ووحده مقارونه. حنا ما نستهلكوش بزاف les pâtes في رمضان، presque ما نخدموش كاع سباغيتي وكاع هاد الامور. شريت هادو الومنيوم والشفاف، زوج boîtes تاع thon، وحده زيت وحده طماطم. شريت هادو الفرماج. بالنسبة للفرماج شريت تاع البيدو تاع البيتزا، وهذا كيما تاع الميزان. هذا شريته ب85,000 هذاك البيدو، jamais جربته البنات، بصح كي جربته الليلة درت به البوراك جا ما شاء الله والله العظيم. تقول هذوك الفرماج تاع المثلثات، هذه la marque مليحة بزاف البنات، عجبتني اكثر من هذيك تاع الساندويتش وهذيك كيفاش اسمه هذيك. المهم كاين واحدة شريتها العام اللي فات جات مليحة، بصح هذه خير كاع فيهم. وشريت هاد الديول، شريت 3 sachets. المهم شريت هادو ال glaçage تاع الشوكولا بيضة والشوكولا البنية مارغرين. ان شاء الله راح نشارك معكم معسلات و les gâteaux كاع واش ندير بيهم. شريت السمن، العسل، عسيله، ماء زهر، الخل والملح. المهم شاركت معكم كاع المشتريات تاع confiture. هذا الزيتون هكا وقيله دير 35,000، التمر، الكاوكاو، بالك ندير هذا مقروط. شريت هادو البنات ملاح بزاف، surtout كي تكملي كاع شغالاتك تشربي واحد ترقتي à l'aise. Surtout انا مع هذا الالم اللي نحسه في الصدر ديالي، alors هذا يحسسني بالراحة. شريت ينسون والزنجبيل وبيدو تاع الزيت. هكا مازال لي سميد وما شريتش. هادو البنات لقيتهم 14,000 في 5 كيلو، مازال ما جربتهمش. شريت منهم زوج شكاير على حسب ال prix عجبني بصح ما على باليش. هنا شريت البيض، voilà. هادو بالنسبة لمواد التنظيف، مناديل الطبخ، voilà، papier toilette. شريت هذا ال top عندي من الازرق، قلت نجرب من هذا ال rose. هذا تاع ال Force Express تاع ال meuble، غريزيل تاع امير تاع تواليت حاشاكم، و ايزيس بطبيعة الحال. هذا ما شريتش، شريت الشهر اللي فات بزاف حوايج بقاو لي، شريت بكمية كبيرة. دوكا شريت برك هكا واش خاصني برك. دوكا ننتقلوا للخضره. الخضرة البنات ما تشوفوش كاع هذاك، راني نصور وفي نفس الوقت نرتب. بصراحة الاسعار شوية مرتفعة البنات، même الخضرة طلعت هكا شوية. شريت طماطم، salade، دوك نقيهم كاع ونحطهم في الثلاجة فريجيدير. الفلفل اللي ما يخطيناش حنا jamais في رمضان. راجلي الطبق الرئيسي هو الفلفل، شوفي شرب كل انواع، ربي يحفظه ويخليه. ومن هذا المنبر نقول له رمضان كريم. شريت الخيار، زوج حبات خيار، يعني هذاك ال marché تاع الخضرة غير قدامي، نحتاج حاجة نشري. شريت ثوم puisque خلاص كمل لي ثوم اللي عندي. شوفوا هذا ما كان دير 60,000 وماهوش مليح هكا نقول لكم، خلاص وقته، mais الحمد لله. ربطه تاع النعناع هذه راح كيف نقولوا راح نخليها تنشف كاع ومن بعد. نميكسيها، يعني نحولها لبودر، ندير لها الشربه تاع الفريك. voilà المهم وريت لكم كل كاع مشترياتي حبوباتي. المهم ما تنسوش تشتركوا في قناتي وديروا لي j'aime باش يطلع الفيديو ان شاء الله. ان شاء الله نوري لكم واش راني نطيب، واش راني ندير كاع في هذا رمضان. شريت la carcasse البنات، ما نكذبش عليكم، انا ككل جزائرية كل واحد يشري على حسابه، الحمد لله على الصحة وعلى صحة ولادنا. voilà شريت شوية برك اللحم واش سحقيت اليوم، ومن بعد ان شاء الله اذا ما خاصني نزيد نشري. شريت دجاجه. voilà donc نغسلهم كاع البنات. على بالكم هاد الوقت راهو زوج تاع العشية، donc نرطب نطيب كاع، على بيها ما درتلكمش فيديو واش طيبت واش، معليش مازال ايامات. المهم ما تنسوش ديروا لي اعجاب، نحبكم بزاف، تهلاو في رواحكم وصحة فطوركم كامل.